كوكو البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف غاديين مع رمضان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم من بعد الضجه الكبيره اللي دارتها كيكه احمد. اليوم غادي نديروا كيكه، عدنا والعود احمد بكيكه ديال الفواكه المنعشه. الصراحه كتجي رائعه. بالنسبه للكيك غادي نحتاجو فيه 3 البيضات يكونوا بالحراره ديال المطبخ، ساشي ديال الفاني، واحد القبيصه ديال الملح، كاس لاروب ديال سنيده. غنطرب كلشي ونضيف نص كاس ديال الزيت، كاس لاروب ديال الحليب، وكاس ونص تقريبا ديال الدقيق، وخماره واحده ديال الحلوى. صافي غادي نطرب كلشي بحال هكا مزيان. صافي نديرو في المول وندخلو الفران. هادشي اللي في الكيكه الصراحه عادي، اي واحد تيصايبها. كطلب شي حاجه كثيره، ودغيا دغيا كطيب في الفران، ما كتستغرقش واحد الوقت بزاف. صراحه كتجي زوينه هاد الكيكه، منعشه بزاف. بالنسبه للطبقه الثانيه غنضيف نص لتر ديال الحليب، وغندير معاه بيضه، و4 المعالق ديال سنيده وفاني، و3 المعالق ديال كريم باتيسير. صافي. ومن بعد ما نغلي كلشي حتى كتبدا تعقد ليا، غنضيف واحد 2 معالق ديال الزبده، ونخلط كلشي مزيان. صافي وندخلها للثلاجه. من بعد ما خرجت الكيكه غادي نسقيها بكاس ديال الحليب، تكون سخونه بطبيعه الحال والحليب يكون بارد باش غير تشرب لينا هذاك الحليب. صافي من بعد ما بردت لينا هاد الكريم هادي، غادي نضيف ليها القشده طريه، اي كريم عندكم. صافي غادي نضيفوها، نخلط كلشي داكشي مزيان. نضيفها طبقه على الطبقه الاولى ديال الكيك. صافي. وكنجيب فواكه من اختياركم واللي كتفضلوا. صافي كنقطعهم بحال هكا صغار. انا هنا درت البنان والفريز والكيوي، نتوما ضيفوا الفواكه اللي بغيتو. صافي كنوزعها عليها بهذا الشكل هذا، وكندوزو باش نديرو الطبقه الاخيره. غادا ندير تقريبا شي